المواقف الكبيرة لها ناس كبار، المواقف الكبيرة لها ناس كبار، كل موقف له رجال تقوم وتحتميه، المواقف للرياجيل عبرة واختبار، أعرف في هالوجه وأعرف في هالوجيه، موقف ما للرجل عنه صده واعتذار، يعتذي والطيب بالدم الأحمر يشتريه، يا سلام الله على لابت مثل الحرار، تاج راسي مزبن اللي زمانه محتديه، قالوا أهل البن بمزاين فيه افتخار، قالوا الشيوخ القبيلة يقوم مما يليه، خيل البل ورث الأجداد زينة البكار، البل اللي دونها الرجل ينسى والديه، وقفوا المزاين البل معسفة المهار، وقفوا وقفة شجاع الرفيزه ينتخيه، قاموا الشيبان في اللازمة قبل الغمار، موقف بين القبايل حشا مال الشبيه، يوم جت على الوعيدة مضيعة البصار، أكبر محكم اللي شافها فكره يتيه، الطيب والمهلة مضيعة محطمة العيار، ما مشى في السوق معها ريال ولا جنيه، لو ما بكزار ذاك النهار يجيك زار، يوم طوح نغتر عن سمحات الوجيه، والله ما انسى وقفة العود يوم الدمع حار، قال هذا موقف يرفع الراس النزيه، وقالها شيخ حضر عندنا ذاك النهار، قال كفو ياخذ الطيب من يتعب عليه، يا بني عمي سنادي طويلين العمار، خدمة البل طيب والطيب كل يحتسيه، واجب يتعب له الرجل لو طال المسار، يتعب بحاله وماله وما تملك يديه، تنعرف فيها الهقاوي مثل ما جاء وصار، كل شغموم حمى موقفه ما قال ليه، المراجل ما عليها اشتباه ولا غبار، ادحم بجنبك وتشرب قراحه وتهتنيه، ومن تغيب عمد خله على يدك اليسار، ويعرف انه ما يشيل الحمول الا بليه، لو ملك نصف الجزيرة عمارات وعقار، قول له مالك خسارة لكن اسمع يا هيه، علموه العمر لو طالت عليه الدمار، ما يدوم الا اله عباده ترتجيه، لو تعذر والله انه بعين الاحتقار، واحد ما به حمية ترانا ما نبيه، اترك اللي في المواقيف يرتكب الفرار، يحسب انه طيور شلوى بتقعد تحتريه، واترك اللي في المجالس تقول لسان ثار، راكب فوقه ابليس اللعين ومبتليه، ما جداه الا يسولف ورا سد الستار، يتفقه بالسوالف وهو ما هو فقيه، واترك اللي يسرق المعرفة من كل دار، ما درى ان السرق عيب وحرام مكتفية، يسرق علوم الاجاويد ويجاهر جهار، مرد حظه نسبها على جده وابيه، يجحد رجال المعاريف ورجال الوقار، سالفة ما يرتضيها حتى عقل السفيه، اتركه لا تستشيره ولا تعطيه شار، محزم البلجيك اتركه لا تستشيره ولا تعطيه شار، الردي ما هو بلبيه ولا بسعديه، واعشق الطيب عشاقه ولو من قندهار، محزم البلجيك يعجبك يوم تلد فيه، والسلام ختام وانهيت قولي باختصار، كل موقف له رجال تقوم وتحتميه. سلامتكم، سعود بن بدال.